السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دي خلطة بسم الله ما شاء الله التجديد الخلايا الضعيفة في الجسم. تمام. وبتساعد الجسم على امتصاص الحديد والفيتامينات والمعادن. فيها طبعا كل الفيتامينات والمعادن ان شاء الله بفضل الله اللي بيحتاجها الجسم، والانزيمات الطبيعية. تمام. طبعا خالية تماما من اي اضافات مصطنعة، كلها حاجات منتجات طبيعية زي ما ربنا خلقها سبحانه وتعالى. ما شاء الله، الله أكبر، حاجة بسم الله ما شاء الله. يعني يا ربنا يجعلها نعمة تدوم علينا، وربنا يجعلنا عند حسن الظن دايما. وشكرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.